صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التصوير البشر الكريم بالتقديم والتغريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت فائدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال المشهود بالعين حامل وصف الجمال المطلق والحسن التام والزين، فتناقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والكدون، فما من سلك ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموعد خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بها قدس وأنذرت من سريات النور ما أثرت فخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأسلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة الدابرز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونورا حير الأفكار ظهوره وبهار، فتعلق سمة الراكب لهذه الحروف بأن يركب في هذا القرطاس ما هو الذي من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر عشر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن الزني إلى تدوين ما حفظه من سر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الأدرة الكريمة ولاعج التشوق إلى السماء أو صوفية العديمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف